السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين هانيين. معكم الباتول دادا الباتول في فيديو، واللي شافو يتفرج من الاول حتى الاخر ويبارطاجي مع صحابه ومع خوته ومع الناس غاليين والناس العزاز والناس الحباب، وشكرا لكم. وديروا ال like، ما تنساوش ال like، وما تنساوش متابعه، يعني متابعه ما تنساوهاش، ما فيها باس. درتو متابعه ودرتو واحد القليب ما فيها باس. انا راه كنتاسف وكنتعصب وكنتقلق. هذوك الوليدات ستيتيوات ولا دوك الحترفيه، كل واحد قدو قد الصوصو. ملي كتهضري معاه كدير تجيب معاه في الخاطرة، تلقى شي حاجة راسو خاوي، قولي ما قاري، ما قولي ما جابني اخبار. هضرتي معاه على جدول الضرب، انا كنهضر معاه على جدول الضرب، ياك جدول الضرب كلشي عارفو، كلشي كيكون عارفو، كتكوني قارية في جيابو، كتكون حافظاه، كتكوني عارفاه. جدول الضرب هو باش هو la base تاعك، هو باش كتخدمي الحساب، هو باش كتبعدي تشري، هو باش اي حاجة بغيتي ديريها خاص جدول الضرب تعودي عارفاه، شاداه في مخك بحال كتشربي الماء، بحال شي حاجة ليك، شي حاجة اللي ما كتستغناش. بحال تقولي مثلا، تقولي الحاجة اللي ما كتنساش، بحال تقولي مثلا امي وبا، بحال كجدول الضرب. هما هضرتي معاهم شربوا وحدين، كنقولوا ما كنعممش، كتلقايهم كيقولك جدول الضرب ما عارفين. قلتي لي مثلا غير 4 في 6 يقول لك ما عارفاش. اويلي هذا ما عارفاش، هذا ماشي يتسنى الناس يوروه ليك، ولا تسنى شي واحد تيقولوا لك هذا خاصك تعلميه لراسك. انا اعوذ بالله من القنصانه، راه حافظه، كنت حافظه جدول الضرب، حافظه بالعربية وحافظاه بالشلحه وحافظاه بالفرنسي وحافظاه بكلام اخر. ودوكا وليت كنساه جدول الضرب، وليت كنساه. مثلا هذه الضربة في هذه ولا هذه الضربة في هذه، مابقاش كنعقل عليه، ما بقيتش نعقل عليه، ما بقيتش عقلت عليه كي كان، ما بقيت حتى العربية تلفت ليا باش نقولوا عاقلة على بالفرنسي ولا عارفه بالشلحه ولا داك الكلام الاخر، ما بقيتش عاقلة عليه. عاطه العربية عاد تلف ليا. اش كدرت؟ مشيت عند مول الحانوت وشريت من عنده سطر تاع 24، وقطعت ليه ديك الورقة وهزيت معايا هذه، ماشي هزيت ما حطيتها فين ما نسيت شي رقم، في رقم ما عرفتوش كنجي لهذا كنحفظ، ويني كنسى. فهمتوا؟ مثلا غنبدا معاكم بالرقم 1، نديرو لكم عملية رقم 1. عندنا رقم 1 فاش ما ضربتيه كيبقى نفسه ما كيتبدلش، ماشي بحال الارقام الاخرين. فاش ما ضربتيه 1 ضربيه في 5 يبقى 5، ضربتيه في 6 تبقى 6. نبدا معاكم 1 في 1 يساوي 1، ولا بنقولوا الفرنسية نقولوا 1 fois 1 égale 1. بالعربية 1 في 2 يساوي 2، 1 fois 2 égale 2، 1 في 3 égale يساوي 3، هي 1 fois 3 égale 3، 1 في 4 يساوي 4، 1 fois 4 égale 4، 1 في 5 يساوي 5. يعني بالفرنسية 1 fois 5 égale 5. كنقول لكم الرقم بالعربية وكنعاود لكم في الفرنسي. 1 fois 1 في 6 égale يساوي 6، بالفرنسية هي 1 fois 6 égale 6، 1 في 7 يساوي 7، 1 fois 7 égale 7، 1 في 8 يساوي 8، بالفرنسية 1 fois 8 égale 8، 1 في 9 يساوي 9، بالفرنسية 1 fois 9 égale 9. 1 في 10 يساوي 10 بالعربية. إلا بنقولها بالفرنسية 1 fois 10 égale 10، ونفس الشيء 1 في 11 يساوي 11. 1 fois 11 égale 11. بقى 12. 1 في 12 يساوي 12. بالفرنسية 1 fois 12 égale 12. وبحال تتم العملية. واحد فاش ما ضربناه في 20 يبقى 20، ضرب في 300 يبقى 300، واحد ضربناه في 1000 يبقى 1000، واحد ضربناه في 100 يبقى 100، واحد ضربناه في مليون تيبقى مليون. واحد فاش ما ضربتيه كيبقى نفس العدد، فاش ضربتيه كيعطيك نفس العدد. هذا هو جدول الضرب. هادو كاين اللي كتسوليه وكتهضري معاه على جدول الضرب كيقول لك انا ما عارفوش، كتقولي مثلا غا 1 في 1 كيقول لك ما عرفتهاش. وهذا كتلقاه قاري ونقولوا ما عرفت وما هذا، يقول لك انا ما عرفت 1 في 1. وهذا واحد نقول لك ما قراوهاش ليا، هذا واحد راه كتجيبها من عند مول الزريعه هذا وكتحفظو، كتقرا في الجامع وكتحفظ جدول الضرب. راه نتوما المكلخين المكلخين فاقسين بعدا شي بعضين، راه فاقسيني على جدول الضرب فقسوني عليه. اما داكشي الاخر علم الله. انا كنقول دابا درت معكم جدول الضرب انه ساهل، وساهل من تجيبيه، وساهله بغيتي تقرايه، وساهله بغيتي توريه. باقي شحال محال هاي شحال باقي واحد، شحال باقي؟ واحد، جوج، باقي واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، باقي ثمانية مثل الأرقام. صفر، نسيت صفر في الأول، كنبداكم صفر، صفر هو الأول خاصك تبداي به. مرة أخرى ماشي مشكل. بلاتي واش الحروف قلتهم الارقام هما هادوك متابعين؟ لا لا، هما هادوك صحاح، هما هادوك مضبوطين. ما قلت ما نقصت ما غلطت في شي رقم، زعما قلت 1 في 4 يساوي 6 ولا 4 في 1 تساوي 8، لا هما هادوك. غا وحده اللي ما قلتهاش ليكم، 1 في 4 يساوي 4 ولا 4 في 1 تساوي 4، ماشي مشكل. الا قلبتي ممكن يبقى الرقم هو هو، ما كيتغيرش، فاش ما ضربتيه كيبقى هو هو. ايوا دير واحد abonné، واحد like، واحد partage، واحد قليب. انا نعود اوا هندير واحد الدويره يتنسى عليا شي رقم نجي هذا.